البطل جورج عيد عم يتحضر، العد العكسي بلش، كل العيون عجدة الجمعة 9 أيار بمواجهة حاسمة بين العراقي Soul Keeper محمد فهمي وبطلنا البلدوزر اللبناني جورج عيد صاحب السجل الحافل بالانتصارات. لنا 7 8 جماعة بنحضر وركبنا ال game plan، وبنعرف انه الشاب اللي بنلعب ضده بيوقف southpaw. ان شاء الله راد انا شايفه كثير positive، وبحس انه جورج في يجيبها هالمرة ونوصل لل final. جورج عيد ب9 الشهر في مواجهة بيني وبين إيراني عراقي عم بيمثل بلد العراق ب PFL MENA 2. بإذن الله هيدا ال fight حيكون لإلي، محضر له كثير منيح. كل fight بلعبه بهيدي المنظمة ب PFL MENA اللي هي ثاني منظمة بالعالم للبنان ولجمهور لبنان. بتمنى منكم انه انتم تكونوا معي، تدعموني معنويا، تصلوا لي، لانه دائما نحن بنصلي لنوصل اللي بدنا اياه. ف thank you كثير، لقونا ب9 الشهر، ما تنسوا بدنا نكسر الدنيا. أثبت جورج عيد بخبرته المحلية والدولية وسجله الاحترافي إنه مقاتل من الطراز الأول، وب9 أيار رح يواجه خصمه العراقي بإصرار محارب وقلب لبناني ما بيرضى إلا بالنصر.